سلام حبيباتي، j'espère كامل تكونوا ملاح وتكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيتكم ب recette جديدة وسهله. كما راكم تشوفوا هنا البنات، جيبوا لوبيا ماشطو تاعكم، نقيوها، غسلوها كامل، ديروها تتفور البنات بشوية ملح من الفوق bien sûr باش ما تجيش صامطه. هنا حكموا البنات هاد ال coupe-pâte هذا، حكموا واحد زوج حبات زروديه ولا ثلاثة على حسب la quantité اللي حبيتوها. دوك تشوفوا هنا الطبق اللي راح نديرو. حكموا هذا ولا عندكم تجيكم الخضرة بزاف شابه هكذا كي نشبحوها البنات، نبدلوا شوية على الطريقة التقليدية. كما راكم تشوفوا البنات هنايا حكمت واحد زوج حبات درتو. يعني هذا الطبق البنات بزاف خفيف وما يقهمش، وكما حنا نقولوا صيفي تاع الصيف، يعني تحبي تخرجي تديه للبحر، تحبي ديري ريجيم هكا تاكليه، يعني بزاف بنين البنات. عندكم هنا البنات ويجي كانا هاي لك هاي التصويره حطيتها لكم البنات تاع الطبق هذا. هنا البنات تحكموا الصدر تاعكم تقطعوه des شغل ماشي des petits dés البنات، تقطعوه على حساب اللوبيا ماشطو، شو تقطعوه بالطول. voilà البنات، يعني تجيبوا الكمية اللي تقدروا عليها، تحبوا نص صدر، تحبوا صدر complet، كيما تحبوا البنات. هنا البنات تحمسوه في الزبدة هو الاول، تحمسوه في الزبدة والملح ومن بعد تنحيوه، فهمتوا البنات. من بعد تجيبوا البصل ديالكم مرحي، تزيدوا كاع تحمسوه مع الزبدة وحدو، ومن بعد البنات تفوروا اللوبيا، تفوروا الزروديه ديالكم، ومن بعد ما تفوروها البنات كي تكملوا تفوار تاعها البنات حمسوها في المعدنوس، حمسوها بالمعدنوس. وكانا لوبيا ماشطو البنات حمسوها بالمعدنوس، ومن بعد خلطوا كلش، خلطوا هذاك البصل، خلطوا هذيك الزروديه، هذيك لوبيا ماشطو وهذاك سكالوب، وشبحوها بالبيض والزيتون البنات. هاوليك الفطور تاع اليوم، فطور بسيط وبزاف بنين البنات، وزوقوها هكا بالبيض مغلي. ومن البنات هنا جيتكم ب recette، la deuxième recette ديالي تاع les beignets للقهوة. هاد الفطور شاركت معكم الفطور، دوكا حنشارك معكم القهوة تاعي باش حنشربها اليوم. هنا كما راكم تشوفوا البنات عندكم les ingrédients اللي كتبته لكم. voilà البنات باش ما نطولش بزاف في la vidéo، عندكم الحليب، الخميره، الزبدة، الفارينه كما كنتو تشوفوا في la photo من قبل. الوصفة هذه تاع اللي حنديرها لكم البنات هي les beignets. voilà البنات les beignets، ونعاود لكم الوصفة البنات كاش نهار هكا نعاود لكم الوصفة بطريقة يعني باش كامل تفهموا، وندير فيديو نشرح فيه كلش البنات، parce que قلت لكم الفيديو يجيني بزاف طويل. l'essentiel كيما راكم تشوفوا البنات، ديروا الحليب كاس حليب، عندكم مغرفه سكر، مغرفه خميره الخبز، خلوهم يطلعوا يخمروا، ومن بعد تزيدوا عليهم 5 مغارف زبدة، مغرفه خميره الحلويات levure، والبنات قرصة ملح، وتزيدوا زوج مغارف واحد اخرين تاع السكر البنات. جيبوا papier cuisson تاعكم تقطعوا هكا des carreaux البنات. voilà هنا البنات بعد ما تخمر لكم la deuxième fois تنحوها وتبداو تحلوا فيها بالحلال هكذا البنات كيما راكم تشوفوا. ونجيبو l'emporte-pièce تاعنا اللي حبيناه البنات، الحجم اللي حبيتوه. voilà البنات كيما راكم تشوفوا. نديرو دوائر البنات، نجيبو هادوك les papiers cuisson تاعنا البنات اللي قطعناهم، نفرشوهم هكذا في ال plat، نكونو يعني درنا الزيت سخون. ومن الاحسن البنات يعني المقله اللي نديرو فيها الزيت ولا كاسرونه ولا قدره ولا تكون ثقيلة البنات، ما تكونش خفيفة، تكون ماشي هادوك البنات اللي يكونوا يعني تاع مش عارفه هادوك اللي يجوا رقاق. l'essentiel تجي قدره شوية تكون ثقيلة. voilà البنات ديروهم هكا وتغطوهم ب torchon تخلوهم يخمروا. voilà recette يعني facile، les beignets ماكاش اللي ما يحبهمش، ماكاش اللي ما ينجحولوش. voilà البنات ترموها بها بال papier cuisson، ما تخافوش كامل. والزيت تكونوا جربتوا، حكموا هكذا شوية عجينه رموها مع الاول، شوفوا لا سخنت لكم، سخن الزيت ولا لا. لا البنات، انا كنت جربتها ما وريت لكمش برك. صافي، دوكا البنات هاو سخن الزيت ديالنا باش تنفخ لنا ال beignet. ديروا like للفيديو البنات وبارطاجيو مع صحابكم وصحاباتكم. voilà البنات، شوفوا هنا الله يبارك كيفاش خرجت. bon البنات، انا ما حبيتش نديرها بالسكر وكامل، صافي هما حبوها، قالوا لي ديرها لنا غير بالمعجون، ما حبوش نرمدها لكم في السكر et tout. والبنات شاركت معكم الخرجة هذه، كانت خرجة ما شاء الله، شمينا فيها الهواء نقي ما شاء الله البنات. وهكذا حبيت نشرب هكذا jus تاع موخيطو في الغابة هكذا بكاس جبدتو من la bibliothèque البنات.